السلام عليكم يا دكتور هيثم. احنا عندنا شوية أسئلة عن صراع الهوية الذي تعيشه البنات في هذا الزمن. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. أهلا بحضرتك. المرأة في هذه الأيام يا دكتور تتكاذبها أطراف كتير ما بين الالتزام بشرع الله كما أمر ربنا، وما بين علمانية ونسوية وإلحاد وفتن أشكال وألوان. وحضرتك شايف أساليب الذكورين على منصات السوشيال ميديا عاملة إزاي؟ فطبعا بتصير جوانا تساؤلات كتير. وفي الطرف الآخر تلاقي نسويات بيطرحوا شبهات حول المرأة في الإسلام، ودي برضه بتأثّر في أذهان البنات. فنتمنى اللقاء ده يكون إجابة على كل التساؤلات دي، ويكون منار لكل واحدة بتبحث عن الحق في زحام الفتن اللي إحنا فيه. أتمنى اللقاء ده فعلًا ياخد بإيدينا لبَر الأمان. اللهم آمين يا رب. طيب أول سؤال حابة أطرحه، إيه رأي حضرتك في مشروع سيمون دو بوفوار اللي قادت الحركة النسوية في الغرب وغيّرت معالم العالم للأبد؟ وهل الكلام ده ممكن يحصل عندنا؟ طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أولا أسأل الله عز وجل أن يبارك في هذا اللقاء وأن يرزقنا الصدق والإخلاص والإنصاف. لا أختلف معك أن سيمون دي بوفوار هي اللي أشعلت فتيل النسوية في الغرب. كتابها الجنس الآخر بيسمى إنجيل النسوية. بس نفهم ليه ده حصل. سيمون دي بوفوار نشأت في ثقافة غربية، ثقافة بتعلم إنك لن تجد حيوان أشد إيذاء من المرأة، وده كلام يوحنا ذهبي الفم من أكبر ملاذنة أوروبا. توما الأكويني بيقول المرأة أخص من الرجل، وده بيسمى العالم الكوني. وفي سفر الجامعة المرأة أمر من الموت. ده جان جاك روسو رائد التنوير يقول بالحرف المرأة لا تصلح لا لعلم ولا لحكمة. وسيمون دي بوفوار صدرت كتابها الجنس الآخر بمقولة فيثاغورس المبدأ الجيد خلق الرجل والمبدأ السيء خلق المرأة. فهي دي الثقافة اللي خرجت منها سيمون دي بوفوار. بس احنا مالنا؟ ما دخلنا بهذه الثقافة؟ اللي بيغلط في عرض امرأة في الإسلام يجلد على ظهره 80 جلدة ويسمى بين الناس فاسقا. هل في تشريع في الدنيا كده؟ محدش في العالم عرف يعمل حاجة زي كده. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. كل ده عشان غلط في حق امرأة بكلمة. في الإسلام من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين. الإسلام قدم زوجا يحسن العشرة وولدا يحسن الصحبة ومحيط بيحتوي المرأة في كل مراحل حياتها. قدم للمرأة مملكة من البيوت تتربع على عرشها بعد أن تكبر في السن، والكل بيكون رهن إشارتها الكبيرة. هناك بيترموا في دور المسنين. أما عندنا فتأتيها نفقتها في كل مراحل حياتها بغير منة، والجميع بيؤمر بطاعتها. فالمرأة في ثقافة الغرب يا فندم مصيبة وكارثة. فسيمون دي بوفوار اتشحنت، فكرهت الراجل وكرهت البيت وكرهت الزواج وكرهت إنها أنثى. لكن هل هي كده من جواها؟ لا والله، كل اللي عملته كان رد فعل لثقافة فاسدة، لكن من جواها ما تعرفش تعيش من غير راجل. كانت ترفض الخضوع للزوج، وانتي مش ملزمة، وخليك سترونج اندبندنت وومن. بس ده كان كلام للاستهلاك بين النسويات. لكن أول ما ترجع بيتها تكتب أعجب رسائل في الخضوع لعشاقها. والله بنفس هذا اللفظ، خضوع لعشاقها، وكانوا بالعشرات. كانت تبخل بالعاطفة لزوج وولد وتعطي كل هذا بسخاء وبلا مقابل لعشاقها. كتبت 600 رسالة من رسائل الغرام لعاشق أمريكي اسمه نيلسون ألجرين. 600 رسالة حرفيا، وهذه الرسائل متاحة بالفرنسية. تقول في إحدى هذه الرسائل سأكون مطيعة. دي سيمون دي بوفوار، سأكون مطيعة. تكمل وتقول سأكنس البيت، سأغسل الأطباق، لن أفعل أي شيء لا تريدني أن أفعله. دي سيمون دي بوفوار، مش الحاجة اللي في البلد. ده الأعجب من كده إن سيمون دي بوفوار قبلت أن تكون عشيقة ثانية لسكرتير مكتب سارت. قبلت بالتعدد، قالت له أنا 3 أيام
والأولى 3 أيام. والكلام ده بتنقله هيزل رولي زميلة سيمون دي بوفوار، واللي كتبت في سيرتها الذاتية أكتر من كتاب. وكل حاجة هقولها أختي الكريمة في هذا اللقاء هتكون قدامك بالمرجع والصفحة إن شاء الله عشان تطمني. فالإنسان ما يقدرش يغير فطرته، ما يقدرش يكذب على نفسه. النسوية بتعاند الفطرة، تعاند الطبيعة التي خلق الله عليها الرجل والمرأة. علم الله مكان الرجل في قلب المرأة ومكان المرأة في قلب الرجل، فشرع سبحانه نظاما تراحميا عنوانه وجعل بينكم مودة ورحمة. خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فالمجتمع اللي بيعيش بهذه التراحمية بيكون مجتمع سوي نفسيا. فاحنا بصراحة ملناش دخل بسيمون دي بوفوار والمجتمعات اللي عندهم. يا دكتور هيثم، احنا مجتمعاتنا مليانة تحرش واغتصاب وفساد أخلاقي وعنف ضد المرأة. الرجل الشرقي مش أحسن حاجة برضو يعني. بلادنا من أكتر البلاد في معدلات التحرش والاغتصاب. شوف حضرتك البلاد اللي الخطاب النسوي فيها صوته عالي بقت عاملة ازاي. قبل ما يدخل النت لبيوتنا كان النسويات بيضحكوا علينا بهذا الخطاب. أكتر مجتمعات فيها تحرش مجتمعات إسلامية، أكتر مجتمعات فيها اغتصاب مجتمعات إسلامية. انتوا بتفكروا بس في التعدد، لكن بعد ما أصبح النت في كل بيت واطلعنا على الإحصائيات اكتشفنا إن احنا واخدين أكبر مقلب. أكتر مجتمعات فيها تحرش على الإطلاق هي المجتمعات النسوية، الأكثر نسوية، الأكثر عالمانية. معدلات التحرش في فرنسا معقل سيمون دي بوفوار، معقل التنوير، بالنسبة المئوية هي 100%. ما عتقوش حد. في المنظومات النسوية بيتحرشوا بأي حاجة. البلاد الإسلامية هي الأقل في العالم في معدلات الإيدز، أعلى معدلات اغتصاب في العالم في الدول الغربية. صح ولا غلط؟ على القمة طبعا أمريكا، بريطانيا، فرنسا، ألمانيا، السويد. أكتر دول عندها تعدد هي الدول العالمانية. الشاب بيعدد بالمئات في حياته. طبقا للإحصاء البريطاني الوطني حول السلوك الجنسي، الشاب البريطاني في متوسط حياته بيكون عنده 15 شريك جنسي. أختي الكريمة ربنا يحفظك، في خطاب كده انتوا عندكوا إرهاب، فاحنا ناخد جنب وهم يطوروا أقوى أسلحة فتاكة، أسلحة بتدمر الأرض 4 مرات على الأقل. وانتوا برضو عندكم إرهاب، هم يعملوا حروب عالمية وإحنا عندنا إرهاب. فالاسطوانة دي المفروض خلاص فقسناها. انتوا عندكم تعدد وهم خربينها. لازم يكون عندنا وعي لهذه الخطابات. كتير وقع في فخ النسوية وفخ العلمانية عشان هذه الخطابات. أيام ما كنت في المستشفى كانت تأتي في منتصف الليل سيدة عجوز ومعها 4 رجالة ما شاء الله طول بعرض. المشهد ده كان بيستوقفني. يعني لو واحد بس كفاية، هيجيب الدواء هيوصلها البيت خلاص، لكن ليه 4؟ اكتشف بعد شوية ان في بره عربية مليانة رجالة كلهم بس مستنيين اي امر. المشهد ده تكرر كتير جدا مع نساء كتير واصبح مشهدا معتادا. حضرتك هتعلمي دول احترام المرأة؟ الاسلام علمنا ان المرأة رمز، الزم رجلها فثم الجنة، الجنة عند رجل أمي، وهذا حديث صحيح. ولما سئل صلى الله عليه وسلم من أحق الناس بحسن صحابتي، مين أكتر حد أهتم بيه؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال ثم أمك. قال ثم من؟ قال ثم أمك. قال ثم من؟ قال ثم أبوك. والحديث متفق على صحته، حديث والله يدرس للعالم. كان في خناقة في السعودية من كام سنة بين 2 إخوات. الخناقة كانت على امرأة طاعنة في السن وزنها 20 كيلو وتلبس في يدها خاتما من نحاس، لا تملك من الدنيا شيئا. كل واحد عاوز يشيلها في أيامها الأخيرة عشان ينال رضاها. الخناقة دي اشتدت، خناقة فعلا وصلت للمحاكم هناك. فالقاضي خيرها، تختاري مين يا أمي تقعدي معاه؟ فقالت هذا عيني هذه وهذا عيني هذه. فالقاضي لم يجد حلا إلا أن سلم هذه العجوز إلى ابنها الأصغر كونوا أقدر على حملها ورعايتها. الكبير انهار ودخل في نوبة من البكاء وقال كيف أم تكون عايشة وما كونش تحت رجلها؟ النسوية هتعلم دول احترام المرأة؟ المنظومة التي وفرها الإسلام لاحتواء المرأة في كل مراحل حياتها والله معجزة ربانية. في المقابل الطرح النسوي أديك حضرتك شايفة عامل إزاي؟ الطرح النسوي خلى المرأة
مرحاض شهوة للرجل، سلعة ضحكوا عليها وعيشوها في الوهم. كان في بنت مصرية زعيمة الحركة الطلابية في سبعينيات القرن الماضي اسمها أروى صالح، ناشطة يسارية نسوية، انتحرت سنة 1997 زي صاحبتنا المكلومة. أروى صالح قبل موتها كتبت كلمات تكتب بالذهب، كتبت تقول: تحرير المرأة هو أرخص طريقة للحصول عليها، الحب المتحرر هو الحب الرخيص. بتحصلي على مواعدة مع مثقف من مثقفي التنوير على إحدى مقاهي وسط البلد، والأمر لا يتكلف إلا كوباية شاي طعمها مر ومديح طويل في عقليتك التنويرية المنفتحة، ثم بعدها يحصل الفحل على ما يريد، أرخص بيع للجسد. فما حصل ليس والله تحرير للمرأة كما تقول كاري لوكاسن، وإنما الذي حصل، تقول هذا بالحرف، الذي حصل هو تطبيع مع الذئاب من الرجال. النسوية قدمت المرأة وجبة مجانية للشباب. الفحل بيحصل على ما يريد ولا يشاركها لا في حملها ولا في آلام وضعها ولا في نفقاتها ولا في تربية هذا الطفل. فهل اللي فاز في هذه المعركة المرأة ولا الرجل؟ الفحل. عارفة حضرتك مين اللي قاد النسوية في الغرب؟ طبعا ظاهريا سيمون دي بوفوار، لكن المحرك لكل المشروع النسوي واللي وضع المخططات هو عشيق سيمون دي بوفوار، مؤسس الفلسفة الوجودية جان بول سارت. هذا الذي عاشت معه طوال عمرها هو الذي رسم لها الطريق. جان بول سارت هو اللي ورا القصة كلها. سارت يقول في اعترافاته بعد ما كبر في السن، ودايما الواحد بعد ما يكبر في السن بيبدأ يكون أكثر صراحة، أكثر صدق مع نفسه، فبيقول بعد ما كبر في السن يقول: أنا لست شهوانيا، أنا داعر. يقول هذا بالحرف، أنا داعر. وقال: أنا الوغد الوضيع. ده كلام معروف لسارت. فالذي صنع النسوية هو ذئب ذكوري يعيش في بيت سيمون دي بوفوار. يقول سارت أيضا عن نفسه: أنا قلبي مليء بالقرف من كثرة النساء. طبعا مقضيها بقى. أنا والله أعتذر على هذا الكلام، لكن الأمر لا يحتمل الحياء والخجل. نحن في معركة وعي. إحنا في هذا الحوار ربنا يحفظك بنتكلم عن فئة تسعى لتدمير هذا العالم. بعتبر مخطط النسوية أخطر مخطط في هذا العالم. في 70 من عمره سارت كان أصيب بالعمى وعنده السكر وقرح السكر. في هذا السن كان عنده 6 عشيقات يقسم بينهن المبيت والسفر، والكلام ده لهيزل رولي زميلة سيمون دي بوفوار. التعدد شغال اهو. أقول لك معلومة: كل مناضل نسوي عنده بالعشرات، والكلام ده قالته المكلومة أروى صالح. سارت أقنع سيمون دي بوفوار أن الزواج ذكوري لكن العشيق مناضل. سارت كان عنده عاملة مسيحية خدامة بتخدمه. هذه العاملة هربت من البيت من القرف اللي شافته من هذا العجوز المتصابي. فدعاة التنوير أقنعوا النسويات إن جسدك ثورة والتعري يستفز الذكور ويزعجهم، فاستفزيهم أكتر وأكتر، والذئاب يقفون بعد ذلك بعيدا يضحكون. سيمون دي بوفوار نفسها خير دليل على ما أقول. هي نفسها تحولت إلى قوادة. نعم، وأنا آسف للمرة الثانية، لكن لابد من كشف الأوراق النهاردة. سيمون دي بوفوار كانت تأتي بالبنات من المدرسة اللي بتشتغل فيها، تأتي بهم إلى المناضل سارت، وده كان السبب في إنها طردت من التدريس. فإحنا أختي الكريمة ربنا يحفظك على ما عندنا من مصايب، لكن نبقى أقل مجتمعات العالم في التحرش، في الاغتصاب، في الجريمة، في الإيدز، في تسليع المرأة. بس يا فندم في نصوص كتير في الدين وفي السنة خاصة عن المرأة محتاجة رد حضرتك. النصوص دي بتمثل شبهات لبنات كتير جدا. ماشي، أنا مع حضرتك، اتفضلي اطرحي أي نص. طيب تمام، قبل ما نبدأ في النقطة دي بس حابة أقول لحضرتك إن في بنات كتير ألحدوا عشان زي ما بيقولوا الدين في المجمل بيقيد حرية المرأة. بيقيد. أولا الدين نعم يحدد حرية المرأة ويحدد أيضا حرية الرجل. أساس التكليف تقييد الهوى، إن الهوى يقيد، ما دل عليه مدار المكافأة والعقاب. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فالتكليف هو في نهي النفس عن الهوى، فاستقم كما أمرت وليس كما تهوى. سمعنا وأطعنا. لكن هنا في نقطة مهمة جدا، لن تجدي بديلا ثالثا، إما الدين وإما الإلحاد. فهل الإلحاد يعطي المرأة حقها؟ هل هو ملاذ آمن؟ لو نحينا الدين جانبا، حضرتك مش هتعرفي ما معنى كلمة امرأة. مفيش حاجة اسمها امرأة في عالم إلحادي. كلمة امرأة هذه كلمة ميتافيزيقية، كلمة غيبية، كلمة لا تنتمي إلى هذا العالم الإلحادي المادي. في عالم الإلحاد ليس هناك امرأة، وإنما هناك حيوان جميل. إحنا إلحاديا أتينا من غابة، صح ولا غلط؟ والمرأة في أدنى سلم تطور الهومو. الرجل إلحاديا حيوان أرقى تطورا من المرأة باتفاق كل منظري نظرية التطور. طبعا سيبك من دعاة الإلحاد العرب والنسويات العرب، دول عاوزين حد يشرح لهم ألف باء إلحاد. يقول تشارلز داروين بالحرف: الفارق الكبير لصالح الرجل على المرأة يجعله دائما في مكان أعلى من المرأة. المرأة إلحاديا أقرب للغوريلا. وأنا أعتذر على هذا الكلام العنصري الوقح، لكن هذا الكلام ينقله أشهر منظري نظرية التطور في القرن الماضي ستيفن جي جولد. ده بيقول كمان دونية المرأة لا مجال للجدال فيها، لكن الجدال في درجة هذه الدونية. فليس هناك جدال بينهم على أن الرجل أرقى من المرأة، فهي على شجرة التطور لها تصنيف مستقل عن الرجل. فحضرتك أنهي حرية دي؟ هل هذا ملاذ آمن؟ فأول ما هبعد عن الدين هأسفه نفسي، ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. قرود في غابة. أما داخل الدين فالنساء شقائق الرجال. داخل الدين خيركم لأهله. أفضل حد هو اللي كويس مع أهله. وأخذنا منكم ميثاقا غليظا، احترمها وعاشروهن بالمعروف. حياة سوية، حياة طبيعية. إلحاديا المرأة وعاء للجينات كما يقول المعلم ريتشارد دوكنز. النظرة دي أنهت نظام الأسرة في الغرب. لماذا أتزوج وأنا عندي مرحاض شهوة مجاني؟ فبالتالي أصبح أغلب الأطفال خارج الزواج. هل هذا إرضاء للنسوية ولا إرضاء للذئاب؟ هل هذا تكريم لفطرة المرأة؟ يعمل عملته ويهرب وهي بقى تشيل فوق راسها. فكرة الأسرة التقليدية، زوج، زوجة، أولاد، هذه الفكرة أوشكت أن تكون ثقافة متاحف في الغرب، وده نتيجة لنظرة الرجل للمرأة. النسوية أخت الكريمة ولدت أكبر جريمة أخلاقية على الإطلاق، الإجهاض. 41 مليون جنين تم إجهاضهم في العام 2024 لأنهم من خارج الزواج. فهتشيل لوحدها ليه؟ تقتل ابنها وترتاح. 41 مليون بريء بيتم قتلهم سنويا، نازية كاملة. ودلوقتي ما شاء الله عندنا صناديق تتحط في الشوارع، بدل ما تقتلي ابنك ضعيه هنا. جنون محدش يتخيله. البيبي باكسز هذه مكياج حقير للنسوية. فاللي تبتعد عن الدين حضرتك أين سوف تذهب؟ الواقع الإلحادي. طيب بعيدا عن الإلحاد، ليه إحنا كمجتمعات مسلمة ما نقررش المساواة بين الرجل والمرأة؟ بس مساواة في كل حاجة، ده حل عملي ويقطع الطريق على أي موجة نسوية. يا فندم، في فرق بين المساواة وبين العدل. المساواة بهذه الصورة ظلم للمرأة. مين قال إن ده عدل؟ هذا إلغاء لخصوصية المرأة، بيخالف طبيعة الخلقة بتاعتها. الأكاديمية الأمريكية للعلوم العصبية واللي فيها 15,000 عالم نشرت بيان بتقول فيه حرفا إن الفرق بين طبيعة مخ الرجل وطبيعة مخ المرأة هذا أمر مستقر علميا بلا خلاف. مخ المرأة معد لقيم التعاطف والمعنى، مخ الرجل معد للوظائف التحليلية. وعشان كده هتلاقي 225 عالم فايز بنوبل في الفيزياء، منهم كم واحدة ست؟ 5 من 225.
90% من التمريض نساء، 90% من الهندسة رجال. فدي محاكاة لطبيعة المرأة والرجل. المرأة لها نطاقات تبدع فيها، والرجل له نطاقات يبدع فيها. فالمساواة في هذه الحالة ظلم للمرأة لو أنا سويتها بالراجل، وظلم للرجل لو أنا سويته بالمرأة. لكل واحد ميدانه الإبداعي. فلما أكلف المرأة بأنها لازم تعمل عمل الرجل وتؤدي نفس مهام الرجل، أنا بهذا أجعلها أقل سعادة. وده كلام سوزان فينكر. هتستهلك نفسيتها، تستهلك خصوصيتها، تستهلك الفطرة بتاعتها. وعشان كده أبحاث كتير طالعة بتؤكد إن المرأة في القرن الماضي أسعد مما هي عليه اليوم، لأنها ما كانتش متأثرة بخطاب المساواة كما هي اليوم. ربنا عز وجل هيأ المرأة بتركيبة عقلية وبدنية، وهيأ الرجل بتركيبة عقلية وبدنية. في اختلاف في الشحنات العصبية. في الراجل مثلا المشاعر في حتة والمنطق في حتة. عندما يحب بلا منطق، أصبو إليهن، يدلق بالبلدي. وعندما يمنطق بلا عاطفة، جاف. لكن المرأة لا، المرأة بتمنطق العاطفة، في قمة عواطفها لا تتخلى عن المنطق. وده كلام أحمد عكاشة، واحد من أكبر علماء النفس في العالم. في الطب النفسي حضرتك بنعرف نميز ما بين الولد والبنت في عمر أيام بنظرات عينيهم. هتلاقي الرضيعة بعد كده بتهتم بالعرائس، الولد بيهتم باللعب المركبة، البنت تتكلم بدري. يكبروا شوية تلاقي الولاد بيحبوا ألعاب عنيفة، محتاجين مساحات أوسع للحركة، بيمشوا في مساحات أكبر. لكن البنات بتلاقيهم متجمعين في ركن كده مع نفسهم. الولاد لما يتغاظوا بيعبروا عن هذا الغيظ باليد، البنات بالنميمة. المرأة بتميل للعلاقة الدائمة مع الرجل، ديمومة العلاقة. الراجل لا، بيحب علاقات تيكاوي. ففكرة المساواة ازاي؟ دي فكرة بتفسد طبيعة المرأة، خصوصية المرأة. ولذلك الشرع راعى كل ده. الشرع لم يأتي ليوافق هوى الرجل، الشرع قيد العلاقات الجنسية، وهذا ضد هوى الرجل. لكن بمنطق المساواة نفتح بقى العلاقات الجنسية وندمر نفسية المرأة وندمر الأجنة. مش مهم، المهم المساواة. الشرع أوجب أن يكون شرط الزواج الاستقرار والديمومة. ما ينفعش اتجوز بنية الطلاق، ما ينفعش. لكن بمنطق المساواة العلاقات نخليها تيكاوي، وده عمره ما كان في مصلحة المرأة ولا الأسرة. الشرع حمل الرجل مسؤولية تجاه المرأة طول عمره بعقد الزواج، وحمل الرجل مسؤولية النفقة. بمنطق المساواة الاتنين يدفعوا زي بعض. فالمساواة عمرها ما كانت في مصلحة المرأة ولا الجنين ولا البيت أبداً. اللي بيطالب بالمساواة ذئاب عاوزينها ميغة، ونسويات مصدقينهم. وهي مساواة. المجتمع السوي نفسيا هو المجتمع الذي يشقى فيه الرجل وتدلل فيه المرأة، كما يقول الدكتور حامد الإدريسي: فلا يخرجنكما من الجنة فتشقيا، لا، فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، مش تجوع، مش تعريا. وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فالرجل هو اللي يشقى ويجوع ويعرى، يكد ويتعب. ده المجتمع السوي. كان في حد أعرفه بتعمل عمل شاق، بتقول كل يوم لازم أروح للكافيتيريا التابعة لمكان العمل وآخد ركن مع نفسي وأظل أبكي حتى أستعيد توازني النفسي، وبعد كده أرجع أكمل عمل. ويدوب ترجع بيتها تلحق السرير. هل هذه حياة سوية للمرأة أو الطفل أو الزوج أو البيت؟ المرأة الطبيعية بتستيقظ متأخرا، يأتيها زوجها في آخر النهار بما لذ وطاب. الرجل أعطي خلقة جافة وعظام أثقل وطبيعة نفسية وبدنية تهيئه للعمل الشاق، تهيئه للسفر علشان يعمل، يقدر يبعد عشان يشتغل. لكن المرأة لا تحتمل. في المقابل الرجل ما عندهوش عاطفة المرأة، ما يعرفش يسهر مع طفل طوال الليل، ما يعرفش. لكن هي بتحب ده، مهيئة لكده. فالضغط النسوي لإخراج المرأة من بيتها وإلحاقها بطوابير الموظفات والهجوم على المرأة التي في بيتها، ده عمره ما كان في مصلحة المرأة. بيجبروها ان هي تفسد حياتها الخاصة. ده غير بقى المخالفات الشرعية اللي في اغلب الوظائف لمن لم تنضبط بالضابط الشرعي. في دراسة علمية حديثة بتقول ان المرأة لما تجلس مع رجل فترة طويلة بيتم افراز هرمون اندورفين، هرمون السعادة. وبعد فترة هذا الهرمون عشان أحصل على نفس القدر الأول من السعادة محتاج مثير أكبر. وهذا أحد أسرار تطور العلاقات سريعا لمن لم يملك زمام نفسه.
وده اللي أدى في الغرب إن في أوراق علمية تشجع على تعليم منفصل، أولاد في مكان وبنات في مكان، العمل رجال في مكان ونساء في مكان. طبعا ما هواش التزام منهم، لكن اكتشفوا إن التعليم الغير مختلط بيكون في التحصيل أفضل، التركيز أعلى. وهسيب لحضرتك كل هذه الأبحاث في وصف الفيديو إن شاء الله. فالخلاصة، الإسلام أسس لنظام أرحب، وأصلح لنفسية المرأة ونفسية الرجل، وأصلح لتأسيس أسرة. طيب لو الدنيا وردي كده وعالم من الفراشات، ليه العالم الغربي تقبل النسوية عن بكرة أبيه؟ يعني معقولة كلهم غلط وإحنا اللي صح؟ هو اللي حصل العكس، المجتمع الغربي لم يتقبل النسوية نتيجة للضغط النسوي، لا، النسوية هي اللي كانت مطلب للمجتمع الغربي. النظام الرأسمالي احتاج النسوية. حضرتك لو راجعتي تاريخ التيار النسوي هتلاقيه مرتبط بما بعد الحرب العالمية الثانية. الحرب انتهت من هنا والتيار ظهر من هنا. الرأسمالية كانت تحتاج إدخال المرأة إلى سوق العمل بسرعة، نقص عمالة رهيب عشان ظروف الحرب، وجامع الضرائب عنده مشاكل كتير، فلو الراجل بس اللي بيشتغل احنا كده ضيعنا نص الضرائب. فحصل التحالف النسوي الرأسمالي، وضحينا بالأم والجنين حرفيا عشان الطبيب يعيش. النسوية كمان وفرت المناخ الأمثل للأجندة. فكرة أسرة تقليدية، أب أم أبناء، صعب الأجندة تخترق هذا النظام، صعب. لكن لو أبعدنا المرأة وشغلناها أصبح البيت يسهل اختراقه. فالرأسمالية تحالفت مع النسوية، الأجندات تحالفت مع النسوية، المثلية تحالفت مع النسوية، الجندر تحالف مع النسوية. فالمجتمع الغربي أختي الكريمة ربنا يحفظك لم يتقبل النسوية عشان سواد عيون النسوية، لا، ده هو الذي صنعها على عينه، وهو الذي قننها، وهو الذي أرادها، وهي بلعت الطعم بالشفا. طيب خليني أدخل في القضايا الدينية الشائكة واللي بتشغل أذهان النسويات فعلا. أول سؤال بقى أحب أسأله هنا، هل الفقه ذكوري؟ يعني هل الفقه مكتوب بنفس ذكوري؟ مدار التأصيل الفقهي على مراد الشرع، وليس على هوى الفقيه ولا على أنه ذكر. ده بالعكس، ده في مسائل فقهية صحابيات فقيهات أخذنا فيها بالقول الأشد على المرأة. يعني ستنا فاطمة بنت قيس رضي الله عنها كانت تفتي نساء المدينة أن المطلقة في العدة ليس لها نفقة ولا سكنى، لكن عرضها عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقال المطلقة في العدة لها نفقة وسكنى. يعني اللي حصل العكس، عائشة رضي الله عنها كانت تفتي بمنع النساء من المساجد، وخالفها في هذا كل الصحابة. عائشة أفتت أن المرأة لو طلقها الرجل في مرضه فليس لها ميراث، وجمهور الصحابة على خلاف ذلك. ففين الذكورية هنا؟ أصل خليني أكون صريحة مع حضرتك، الخطاب النسوي بيقول إن الرجال متحكمين وعايزين يفرضوا الحجاب، وإن الراجل لا يفكر إلا في الأمور دي. هو لو الراجل بيفكر في الأمور دي هيفرض الحجاب ليه؟ يعني بجد أنا عايز أفهم، هل الحجاب على هوى الرجل أو هوى المرأة؟ الحجاب تكليف إلهي لإصلاح المجتمع ضد هوى الرجل وهوى المرأة. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن وليضربن بخمرهن على جيوبهن. فالاعتراض على الحجاب أختي الكريمة ربنا يحفظك هذا ليس اعتراضا على الذكورية، هذا اعتراض على شرع الله عز وجل. الأمة أجمعت على وجوب الحجاب ولم يشذ في هذا عالم عبر تاريخ الأمة، وده بناء على نص شرعي، نصوص شرعية ثابتة، وليس هوى ذكوري. هو الهوى الذكوري هيحجب ليه؟ نفسي أفهم بجد. طيب معلش، بس هو شعر المرأة يعني هيأثر في الراجل بإيه؟ يا فندم ابحثي عن حاجة اسمها ترايكوفيليا. الشعر له دور عند نسبة من الرجال في الإثارة، ومرة أخرى هذا أمر إلهي، سمعنا وأطعنا. اتفضلي. طيب إيه رأي حضرتك في الريد بيل أو جماعة الذكوريين المنتشرين على السوشيال ميديا؟ هو هدف هذا التيار إعادة نظام الأسرة التقليدية، تمام؟ ده الهدف الأساسي، قيادة الرجل، قوامة الرجل. لكن للأسف في موجة ظهرت داخل هذا التيار، وهذه الموجة واخدة خط استعدائي للمرأة،
تشكك في أخلاق المرأة، تشكك في قيم المرأة، بتستخدم لغة بذيئة، بتشجع الراجل على العزوبية وتنفر من الزواج، بتخلي الراجل يكره المرأة وينفر من النساء. طبعا هذا لا يتناسب مع قوله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. فرد الفعل تجاه النسوية ما يكونش كده، ما يكونش بهذا الاستعداء، ما ضيعش أصل أصيل في الإسلام وهو قوله تعالى: وجعل بينكم مودة ورحمة. رد الفعل يكون بالقسط. طيب بخصوص بقى قوامة الرجل وقيادة الرجل، مش ده بيخنق الست شوية؟ يعني في ولاية في النكاح، ما ينفعش تتجوز من غير ولي، وما ينفعش تسافر إلا وهو معاها، هو مش ده تأييد للست؟ طيب أقول لك حاجة، أول ما تزوجت المدام قالت لي كلمة والله حسيت بالهم. قالت لي: ما معناه إن أنت دلوقتي معاك القوامة، وده بالبلدي شيل يا معلم. هو لما ما ينفعش تسافر إلا وأنا معاها، ده في مصلحة مين؟ لما الشرع يكلف الرجل إن هو يسافر معها ويحافظ عليها في سفرها، يلبي احتياجاتها، في مصلحة من؟ وعشان كده لو في صحبة آمنة بتسافر معاهم فالرجل يوفر لها الأمان. النسويات شوهوا أجمل صورة وخلوها شبهة، خلوها تسلط، صناعة الشبهة. موضوع بقى الولاية في النكاح، ما ينفعش البنت تتجوز نفسها من غير إذن وليها، صح، لكن هذا الأمر شرع علشان الولي يحمي الفتاة من ابتزاز الذكر، من شخص عاوز يتجوزها بغير علم أهلها وبعد كده يرميها. البنت ممكن تضيع حقها بعاطفتها فيحفظ الولي حقها، ممكن في لحظة حب تتنازل عن كل مستحقاتها، فالولي بيضمن عدم استغلال الخاطب لها، الخاطب الذكر. يبقى الأمر في مصلحة من؟ في مصلحة الفتاة وضد مصلحة ذكر اللي هو الخاطب. وطالما تكلمنا عن القوامة فلازم نفهم أختي الكريمة إن كما أن الله عز وجل أوجب على الرجل الواجبات والنفقة والرعاية والحفظ، فهو رأس البيت، الرجل رأس البيت، فأوجب الله عز وجل في المقابل على المرأة إن هي تطيع زوجها. فالصالحات قانتات حافظات للغيب، يعني مطيعات لأزواجهن. وكما قال صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. فطاعة المرأة لزوجها في غير معصية وكون الرجل هو رأس البيت هذا من لوازم القوامة. زوجها هو جنتها ونارها، والمرأة فطريا بتجد سعادتها في حسن تبعلها، فلازم نرجع الثوابت المجتمعية، لازم ترجع العلاقة الهرمية في البيت، زوج زوجة أولاد، بيت سوي نفسيا. ومن تزوج بنسوية وساب لها القوامة كلها كم سنة والأبناء هيتحكموا في الأم لعاطفتها، فالهرم بينقلب، بيصبح أولاد متحكمين في كل حاجة، وزوجة مغلوبة على أمرها، وأب على المقاهي. فهل هذا بيت سوي؟ طيب خليني بقى أدخل على النقاط الحساسة شوية واللي بتصيرها كتير من النسويات، منها مثلا هو ليه شهادة المرأة نصف شهادة الرجل؟ طيب ما ده يعني في تقليل من قيمة المرأة. طبيعة المرأة إن هي بعيدة عن أحوال التجارة، أحوال عقود البيع والشراء، فمن رحمة هذا الدين إن هي انضمت لها شهادة امرأة ثانية عشان لو نسيت تذكرها، أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. إيه المشكلة في كده؟ لكن لحظة، ما في رجالة كده وفي ناس ملهاش في التجارة ولا في السوق ولا في الكلام ده. كلامك صح، وخير مثال على هذا رجل البادية. وهنا المفاجأة لحضرتك، هل تقبل شهادة البدوي؟ هل شهادة البدوي ضعف شهادة المرأة؟ الإجابة غلط. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجوز شهادة بدوي على صاحب قرية. فشهادة البدوي ما هياش ضعف شهادة المرأة ولا حتى تعادلها ولا حتى نصها، ليست له شهادة أصلا. فالمرأة قد تشهد العقود نادرا فشهادتها على النصف من شهادة الرجل، لكن البدوي لا يحضر العقود فليست له شهادة. فالقضية ما هياش رجل وامرأة، ذكر وأنثى، لا، القضية عدل وقسط. تشريع لا يخضع لأهواء ولا مذاقات الناس على حساب ظروف حياتهم. الشهادة بتاع الرجل في الرضاع لا يعتد بها لأنه لا يشهد هذه الأمور، فالقضية ميزان عدل.
اتفضلي حضرتك. طيب في نفس السياق، يعني إيه لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة؟ وحضرتك عارف مستشارة ألمانيا أنجيلا ميركل، فإيه تفسيرك للكلام ده؟ لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم إن أهل فارس ملكوا عليهم بنت كسرى، قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. قلنا من شوية إن تركيبة مخ الراجل وقرارات الراجل تختلف عن المرأة، وده كلام الأكاديمية الأمريكية لعلم الأعصاب. فالمرأة تغلب العاطفة تأثيرها، فطرتها كده عشان تتحمل الولد، تحنو على ولد، تصبر عليه، إلى جانب نقطة في غاية الأهمية، وهي إن قرارات المرأة بتختلف بحسب أيام الشهر. في دورة من التغيرات النفسية تابعة لدورة التغيرات الهرمونية، وده له تأثير حقيقي على اتخاذ القرار، وده من ثوابت الطب النفسي. وبعدين حضرتك ما بنت كسرى حصل معها هذا الأمر، ملكت سنة واحدة وقامت بتوزيع أموال الإمبراطورية الفارسية على العساكر، وتوقفت عن جمع أي أموال من الشعب، وقسمت الأموال التي جمعها ملوك سابقين قسمتها على الناس، فانهار ملكها سريعا، ضيعت الأموال. فالحديث فيه إعجاز غيبي أصلا، فهذا الحديث الذي فيه إعجاز غيبي جعلوه شبهة، صناعة الشبهة. لكن هل معنى هذا الكلام إن يستحيل واحدة تدير مملكة، تدير أمة من الناس؟ ما هواش مستحيل، لكنه نادر، وبيكون على حساب فطرتها، على حساب طبيعتها. والقرآن ذكر مثالا على هذا، ملكة سبأ، ملكة حازمة قوية، لكن كما قلنا هذه نوادر، فطرتها تغلبها. وهذا ليس عيبا في المرأة، بالعكس هذا من أقوى أسلحتها. الرجل يصرعك بقوته العضلية، والمرأة تصرعك بعاطفتها، فأيهما أقوى؟ فالمثال اللي ذكرتيه ومثال ملكة سبأ موجود، لكنه قليل نادر، وهذا لا ينفي القاعدة. اتفضلي حضرتك. بمناسبة موضوع القوة، في حديث إن المرأة خلقت من ضلع أعوج، فهل ده تكريم للمرأة؟ طيب الحديث حضرتك: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع، فإذا ذهبت تقيمه كسرته، فاستوصوا بالنساء خيرا. الحديث أصلا وصية بالنساء، ما تعملهاش كالذكر، ما تعملهاش بمنطق ذكوري جاف، لا، ما تنطق به المرأة ليس دائما ما تعنيه، فحاول تستوعبها، خليك ذكي في التعامل معها، ما تعملهاش بندية كما تعامل صاحبك، وإلا كسرت مشاعرها. رفقا بالقوارير، الله عز وجل خلق فيها عاطفة عشان تحنو على زوج وولد، زي الضلع الذي يحفظ القلب، فالعوج الذي في هذا الضلع حتى يؤدي مهمته. العوج أختي الكريمة هو استقامة المرأة لمهمتها، العوج في حقها استقامة، فلازم تفهم ده، فاستوصي بها خيرا. هل دي شبهة ولا استيعاب نفسي لجبلة المرأة؟ القوس لا يؤدي وظيفته إلا باعوجاجه، فإذا ذهبت تقيمها كسرتها، فاستوعب دلالها الزائد. وبعدين ما الرجل خلق من تراب، هل هذا انتقاص للرجل؟ على الأقل الضلع حي، لكن الرجل خلق من تراب. مفيش رجال اعترضوا على فكرة، فهي لعبة صناعة الشبهة داخل النظام النسوي. إزاي بيعملوا الشبهة؟ طيب وحديث يقطع الصلاة المرأة والكلب والحمار، ده مفهوش إهانة للمرأة؟ لو حضرتك وجدت يافطة على الطريق مكتوب عليها ممنوع عبور الأطفال والحيوانات، هل ده يعني إن هذه الدولة تسوي بين الطفل والحيوان؟ المرأة تقطع الصلاة لأن هي تشغلك، القلب ينشغل بها، والحيوان يقطع الصلاة لأنه مؤذي مش طاهر. وبعدين طب ما احنا عندنا حديث المار بين يدي المصلي شيطان، هل هذه إهانة للرجل؟ طيب معلش بقى، تكملة لهذه النوعية من الأسئلة، حديث لولا حواء لم تخن امرأة زوجها، طيب ما ده معناه إن المرأة في طبعها الخيانة. معلش بس، هل في رجالة غير آدم عليه السلام عشان حواء تخون معهم؟ الخيانة ليست خيانة فراش، الخيانة في الفراش لم تقع لامرأة نبي قط، وآدم عليه السلام كان نبيا معلما، فالخيانة هنا معناها عدم النصح، لم تنصح له لما أكل من الشجرة، بل
مشت وراه. هي بشر مكلف، المفروض ان هي تمنعه تنهاه. وده بالمناسبة تحميل مسؤولية لكل امرأة في بيتها، ان هي توجه زوجها لو حصل منه اي ذنب او معصية. الزوج لو دخلك حاجة حرام، اكل حرام، قولي له اتق الله ولا تطعمنا من حرام فإنا نصبر على الجوع ولا نصبر على النار. فلما تركت حواء نصح زوجها هذه خيانة. وبعدين ما موسى عليه السلام قال لآدم أنت أبونا خيبتنا وأخرجتنا من الجنة، ليه ما حدش من الرجال اعترض؟ فهي القصة كلها كده، النسوية وصناعة الشبهة، الإلحاد وصناعة الشبهة. فآدم وحواء كلاهما أخطأ وكلاهما تاب الله عليه. ولذلك آدم احتج على موسى أن مجيئنا إلى الأرض هذا بتقدير الله، ما هواش أجرة الخطيئة كما في التصور المسيحي، لا، نحن أتينا إلى هذه الأرض تكليفا وليس عقابا. ولذلك آدم قال لموسى في هذا الحديث أتلومني على أمر قدره الله علي قبل أن يخلقني ب40 سنة. وعندنا حديث جحد آدم فجحدت ذريته، ونسي آدم فنسيت ذريته، وأخطأ آدم فأخطأت ذريته. ففي طباع عند البشر لا يلام من قاومها أو تاب منها. فدايما ربنا يحفظك نفهم الأحاديث في سياقها الكامل. اتفضلي حضرتك. طيب هو فعلا أغلب أهل النار من النساء؟ المسألة دي بصراحة، هل أغلب أهل النار من النساء؟ هذه مسألة خلافية، لأن في حديث تاني إن لكل رجل في الجنة زوجتان، وده معناه إن النساء في الجنة أكثر من الرجال. لكن ظاهر النصوص إن أكثر أهل النار من النساء لإكثار اللعن وكفران العشير. لكن بعد وقت هيخرجوا من النار بالشفاعات وهيكونوا أكثر أهل الجنة، والرجالة مصيبتهم تقيلة، ربنا يرحمنا. وعلى فكرة هذا الحديث فيه وصية للنساء بالإكثار من الصدقات، يا معشر النساء تصدقن فإني رأيتكن أكثر أهل النار. فالحل إن أنت تكتري من الصدقات تكفيرا لذنوب اللعن الكتير وكفران العشير، وهذا للأسف ينتشر بين النساء بشدة. وبعدين كونهم أكثر أهل النار هذا ليس انتقاصا للمرأة. طب ما احنا عندنا حديث القضاة 3، قاض في الجنة وقاضيان في النار. هل هذا انتقاص للقضاء؟ هل في قاضي قال هذه شبهة عندي؟ لا. مرة أخرى صناعة الشبهة داخل النظام النسوي. فالحديث بيؤكد على عظم المسؤولية وكيف أنجو من النار بس، وإلا فخير هذه الأمة أكثرها نساء، النساء فيهن الخير والبركة للبيت والزوج. اتفضلي حضرتك. بس في حديث إن المرأة تقبل في صورة شيطان. معلش أنا بطلع كل ما في جعبة النسويات، لأن دي فعلا هي النصوص اللي هما بيستحضروها دايما. يا فندم اطرحي ما تحبين، بس هي القصة كلها كما ذكرت إن الموضوع كله صناعة الشبهة، صناعة مظلومية، تحسس مصطنع. فعشان كده بيجمعوا هذه النوعية من الشبهات. طب ما احنا عندنا حديث الراكب شيطان والراكبان شيطانان، حديث صحيح. المسافر لوحده شيطان. هل في مسافر عنده تحسس أو شبهة في هذا الحديث؟ لا، لأن هنا مفيش صناعة مظلومية. الراكب شيطان، فالمسلم الخاضع لشرع ربه يقول خلاص لما أسافر مع أكتر من واحد بس كده. المرأة تقبل في صورة شيطان، المرأة الخاضعة لربها تقول خلاص إذن ألتزم بحجابي. المار بين يدي المصلي شيطان، خلاص ممشيش قدام حد بيصلي بس كده. فالمرأة تقبل في صورة شيطان لقوة تأثيرها على الرجل، بتغير فكره، تبلبل مشاعره. وبعدين ما في نفس هذا الحديث اللي جبتيه حضرتك، لو كملنا نفس هذا الحديث، فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأتي أهله. الحل إن أنت ترجع لأهل بيتك، ترجع لزوجتك، لأن هذا يرد ما في نفسك من الضعف والشهوة. طيب لو المرأة شيطان، هسيب شيطان وأرجع إلى شيطان؟ إذن فالمقصود في الحديث إن الزينة تحرك الرجل، فهذا أثر شيطاني، فخليك في الحلال بس. النبي صلى الله عليه وسلم قال عن المرأة خير متاع الدنيا، وكان يقبل فاطمة بين عينيها، كان يسمع صوتا يشبه صوت خديجة فيقول اللهم هالة
هالة بنت خويلد أختها. حتى عائشة رضي الله عنها كانت تغار من خديجة وتقول يعني ماذا يشغلك بعجوز من عجائز قريش. وكان يأتي صلى الله عليه وسلم بالشاه فيقسمها في صويحبات خديجة، حتى تقول عائشة وكأنه لم يكن في الدنيا إلا خديجة. هل شخص بهذا القلب صلى الله عليه وسلم تتوقعين ما هي نظرته للمرأة؟ كان يقوم بتتبع موضع فم عائشة في الإناء حتى يشرب منه. سيرته صلى الله عليه وسلم والله تدرس للعالم في تعامله مع النساء. لو كان صلى الله عليه وسلم ينتقص المرأة، هل كان اختار أن يموت في حجر عائشة وفي بيتها ورأسه صلى الله عليه وسلم على صدرها؟ وأوصى صلى الله عليه وسلم قائلا اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. وقال عن خديجة آمنت بي يوم أن كفر بي الناس، وصدقتني لما كذبني الناس، وواستني بمالها. قمة في الوفاء والرقي، يقدر لحظات وقوفها بجوار زوجها صلى الله عليه وسلم. اتفضلي حضرتك. طيب سؤال أخير في الجزئية دي، وهو إن المرأة لو تمنعت عن زوجها باتت تلعنها الملائكة. طيب يمكن هي مش قادرة، مش مهيئة نفسيا، عندها ظروف، وبعدين نفترض أن الرجل هو اللي تمنع عن المرأة، هل تلعنه الملائكة أيضا؟ هقول لك مفاجأة في هذا الحديث. كتير من النساء ترفض وفي الغالب ليس عليهن ذنب. الحديث هكذا فبات عليها غضبان. هو ده شرط اللعن، إن الراجل يبات غضبان عليها، مش إنها رفضت. فلو رفضت وهو متقبل ظروفها التزاماتها مرهقة فلا شيء عليها. الأمر فقط يتعلق بأنها تقدر وليس عندها مشكلة وحرمته حقه وبات غضبانا عليها، ساعتها تلعنها الملائكة. طيب ليه تلعنها؟ لماذا تلعنها؟ لأن الراجل لو عنده فورة شهوة ففي مشكلة، ساعتها بيكون أقرب للمعصية، والمرأة مأجورة على إعفاف زوجها. طيب لو الناحية التانية هو اللي أثر معاها، قال صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول، فهو مستحق للإثم لو قصر في حقها. لكن من باب الإنصاف أقول لحضرتك شتان بين الرجل والمرأة في هذا الموضوع، شتان. وعشان كده الزجر أشد في حق المرأة، لأن الفساد المترتب على تقصيرها أكبر. المرأة أصبر على هذا الموضوع من الرجل، تتحمل تتعايش، لكن الرجل مشكلته أكبر بكتير. الميل الجنسي عند الرجل أعلى من المرأة بمراحل، وده من مسلمات الطب النفسي. لو في سؤال تاني في هذا الموضوع اتفضلي حضرتك. طيب معلش آخر جزئية في النقطة دي عشان تذكرتها حالا، وهي نقطة الميراث. عارفة إنها شبهة قديمة شوية، لكن فكرة إن الولد ضعف البنت في الميراث، النقطة دي في المطلق كده بتعمل مشاكل، وشبهة كمان عند غير المسلمين بيستخدموها ضدنا كتير. موضوع الميراث ما هواش كده أصلا، هذا اقتصاص لنص من سياقه. طب ما في نفس هذه الآية التي فيها وللذكر مثل حظ الأنثيين، في نفس هذه الآية ولأبويه لكل واحد منهما السدس، الأب ياخد السدس والأم تاخد السدس. والآية اللي بعدها وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، الأخ ياخد السدس والأخت تاخد السدس. يبقى فين للذكر مثل حظ الأنثيين؟ الكلام ده في طبقة واحدة، طبقة الأبناء. إنما الطبقات الأكبر سنا هتجدي إن الذكر مثل حظ الأنثى. طيب اشمعنى الأبناء؟ لأن الابن هو اللي بيجهز نفسه ويجيب المهر والشقة وكل حاجة، وهو اللي عليه النفقة طول عمره، والبنت لا تلزم بشيء من هذا، بتاخد النص تحطه في جيبها. فنظام الأموال في الإسلام نظام كامل، ما ينفعش أطلع جزئية وأسلط عليها الضوء، ما ينفعش. فكما أعطى الله عز وجل للذكر مثل حظ الأنثيين في جيل الأبناء، ألزمهم بالنفقة والمهر وكل حاجة. لكن لما يكبروا ساعتها التركة للذكر مثل حظ الأنثى، ما خلاص كبروا، لا هيجهز نفسه ولا حاجة، وهي حابة تصرف، تجيب دواء، تجيب هدية لأولادها، فتجدي أن التركة هنا للذكر مثل حظ الأنثى. وفي حالات البنت بتاخد أكثر من الذكر، 9 حالات البنت بتاخد أكثر من الذكر. يعني الميت لو ترك بنت وأب وأم، البنت بتاخد النص وباقي التركة توزع على الأب والأم.
وفي حالات الأنثى ترث والذكر لا يرث، نظيرها من الرجال لا يرث. فالقصة مش علشان ولد وبنت، لا طبعا، هذه فقط صناعة الشبهة. تقسيم المواريث هذا آية من آيات الله والله لمن تدبر. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير سبحانه. اتفضلي حضرتك لو في حاجة تاني في هذه الجزئية. طيب معلش آخر سؤال بقى في الجزئية دي، شكرا يا دكتور. بالنسبة لضرب المرأة، وفي نصوص في القرآن آية فيها واضربوهن، ليه حق الزوج إن هو يضربني؟ يا فندم ده للناشز، واللاتي تخافون نشوزهن، بتخاف من نشوزها البيت هيخرب. والناشز هي التي تعصي زوجها بلسانها ويدها. فالتعامل مع هذه الحالة بعد الأخذ بأسباب الأمر بالمعروف، النصيحة، الهجر في الفراش، فعظوهن واهجروهن في المضاجع، خلاص بقى انسدت كل الطرق وكاد البيت أن يخرب، نلجأ لآخر حل قبل انهيار هذا البيت وهو واضربوهن. وليس معنى ذلك الإيلام الجسدي إنه مثلا يعذبها، لا طبعا، المقصود فقط هو إظهار حق الرجل بالطاعة، بس إعادة النظام لهذا البيت. وعشان كده عامة المفسرين في هذه الآية الضرب بالسواك، وده قول ابن عباس. فهل ضرب بالسواك يؤلم طفل صغير؟ فالمقصود ما هواش إيلام جسدي، المقصود كما قلت إظهار حق الرجل بالطاعة، بس كده. فإذا عادت عن نشوزها فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. إياك ساعتها أن تظلمها. فالضرب بالسواك هو آخر حل لبيت هيخرب، وده بيكون لناشز مؤذية بلسانها ويدها. مفيش عندنا ضرب كده في المطلق، لا طبعا، من يفعل ذلك فليس من خيار المسلمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس أولئك بخياركم. ولذلك ما ضرب صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده، لا امرأة ولا خادما. وقال صلى الله عليه وسلم إن من أكمل المسلمين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. وقال خياركم خياركم لنسائهم. فالضرب بسواك لناشز البيت هيخرب على ايديها، تؤذي بلسانها ويدها، فالضرر المترتب على نشوزها أكبر. طيب تمام، أشكر حضرتك جدا لغاية هنا. ندخل بقى على مسألة حياتية معاشة، موضوع التعدد. أظن أهم موضوع. فين الست اللي تقبل بالتعدد؟ تشريع إن الراجل يحق ليه إن هو يتزوج أكتر من امرأة. في الآية فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. حضرتك شايف إن ده صح؟ موضوع التعدد لو كنا في زمن غير هذا الزمن ممكن ناخد ندي مع بعض، لكن في هذا الزمن لو سئلت عن فتنة الدهيماء التي ستسبق الدجال في آخر الزمان لقلت أنها في هذا الزمن فتنة العلاقات. الدنيا خربانة، العالم يعدد بالعشرات. أقل مجتمعات العالم في التعدد هي المجتمعات الإسلامية، ومع ذلك الشبهة عندنا إحنا بس. وأنا أتخيل أن حل أزمة الزواج التي في هذه الأمة هذه الأيام هو حل لثلاث أرباع مشاكل هذه الأمة. بيوت خربت لا حصر لها على يد علاقات فاسدة بتخرب النفسية، علاقات محرمة بتدمر الآخرة، خيانات بتضيع الأعمار. وإحنا كأمة مسلمة قدام فيضان شهوات مخيف، فلازم حلول جراحية مش حاجات ناعمة. الغرب مش فارق معاه، مقضيها. فلازم حالة استنفار فكري بين مثقفي هذه الأمة لإيجاد حلول. تسهيل الزواج بحلول عبقرية واستيعاب حكمة التعدد، ده قد يكون إنجاز فكري عظيم في هذا الوقت من تاريخ الأمة. وأنا عاوز بصراحة أتكلم شوية بواقعية. ليس هناك أمة لا تعدد، تمام؟ يستحيل يوجد هذا في كل التاريخ البشري أصلاً. مفيش تشريع لا وضعي ولا سماوي يحرم التعدد. الفرق في إن التشريع السماوي هو زواج برباط شرعي مسؤول، واجبات على الرجل تجاه المرأة طول عمره. أما التعدد الوضعي الذي يجتاح العالم اليوم هو تعدد حيواني، تعدد شهواني، تعدد خليلات، علاقات غير مسؤولة. فما فيش أمة بتمنع من التعدد. فنحن بين رباط شرعي وتعدد حيواني.
ولو عند حضرتك بديل ثالث أو في أمة على وجه الأرض عبر كل التاريخ البشري لا تعدد أخبريني. فالعالم ما قدموش إلا تعدد شهواني أو تعدد برباط شرعي مسؤول، يا ده يا ده. التعدد الشهواني الحيواني ولد مأساة إجهاض الأجنة اللي تكلمنا عنها من شوية. 41 مليون جنين بيتم قتلهم سنويا عشان مش عارفين يعملوا تعدد صالح. فالإسلام بيضرب من حديد على فاحشة الزنا وعلى التعدد اللامسؤول، ويفتح بابا صغيرا لتعدد مسؤول فيحل مشاكل في المجتمع لا حصر لها. بتقولي حضرتك ان مفيش ست تقبل بهذا الكلام. طيب ما هو اللي بيعدد بيتجوز مين؟ بيتجوز ست برضه، اهي قبلت. وهنا بقى لازم نفهم مكمن هذا الاشكال، مكمن هذه الشبهة. موضوع التعدد نعم بيقابل برفض مجتمعي رهيب في العالم الإسلامي، لكن فكرت حضرتك إن التعدد الحيواني الشهواني الغربي مقبول وزي الفل؟ صح ولا غلط؟ ما عندهمش أي مشكلة مع هذا الكلام ولا حد معترض أصلا. عدت خليلات كما تحب، 15 شريك جنسي لكل بريطاني طبقا للإحصاء البريطاني للسلوك الجنسي. ففين بقى التركاية اللي هنا؟ إذن الإشكال ليس أن الإسلام يبيح التعدد، ما العالم كله شغال تعدد. الإشكال لماذا يقبل الغرب تعدد الخليلات ويرفض المجتمع الإسلامي التعدد المسؤول؟ كيف حصل هذا؟ السر في هذا الموضوع قولا واحدا هو ضغط الثقافة، ضغط الميديا. ثقافة الأمة المعاصرة لم تعد تقبل بالتعدد، لكن التعدد كان مسموحا به عبر كل تاريخ الأمة، ما كانش فيه منه أي حساسية ولا أي توتر. فالقصة هي أن ثقافة تغيرت وليس أن غريزة ترفض. فالثقافة المعاصرة هي التي تأبى وهي المشكلة. وأنا أكون صريح معاكي لأننا سألنا الله في أول هذا اللقاء إنه يرزقنا الإنصاف، فأنا أقول لك إن الراجل يتحمل مسؤولية كبيرة في هذا الموضوع. أفسد منظومة التعدد الطاهرة ببعض السلوكيات الفاسدة. بعض الرجال بيستخدم التعدد كوسيلة تهديد للمرأة وكأنها ورقة ضغط عليها. كثير من الرجال معنى التعدد عنده إن هو يظلم الأولى، يقصر في حق الأولى، يضيق على الأولى. فده مع الوقت ومع ضغط إعلامي غربي ممنهج ولد ثقافة الرفض هذه. وطبعا النسويات شبطوا في هذه القصة. الإسلام لم يأتي لأبطال ملحميين أسطوريين، الإسلام أتى لبشر. الدافع الغريزي الجنسي من أقوى الدوافع على الإطلاق. فرويد يرى إن هو الدافع الأوحد، وطبعا هذه مبالغة. وأرسطو قال لولا النساء لما كان للمال قيمة. فالدافع الغريزي ما ينفعش أتعامل معاه من برج عاجي، ما ينفعش. خلق الله عز وجل هذه الغريزة بهذا الحجم لأن على يديها بنيت حضارات وعمرت الأرض. لكن لو لم توظف هذه الغريزة فنحن أمام فوضى أخلاقية لا قبل لأحد بها. والغرب خير شاهد، أغلب المجتمع في الغرب النهاردة أصبح من خارج الزواج، كارثة. فهذه الغريزة في حالات معينة لابد أن نفتح لها بابا مسؤولا. ولما نفتح هذا الباب من التعدد المسؤول نحن في نفس الوقت أيضا بنحل مشاكل في المجتمع كتير جدا. والله تأخر سن الزواج عند كثير من النساء، في نساء تأخر بهن السن جدا بحيث ما ينفعش شاب في مقتبل عمره يطمع فيهن. انتشرت علاقات محرمة كثيرة في كثير من النساء بلا عائل. فلما نفتح بابا لتعدد مسؤول احنا بنحل مشاكل كتير جدا في المجتمع، بنعمل تحصين لطرفي المجتمع الرجال والنساء. فوالله التعدد المسؤول في هذا الزمن لو لم يكن شريعة إسلامية لكان واجبا عقلا. ولا بد أن نعلم أنه لأول مرة في كل التشريعات السماوية والأرضية لأول مرة ينص على زوجة واحدة فقط، فواحدة تكتفي بزوجة واحدة، ذلك أدنى ألا تعولوا، ذلك أقرب ألا تجور أو تظلم. فالاقتصار على واحدة أقرب لأداء الحق وعدم الظلم. لكن من استطاع أن يفي بالحقوق والواجبات والالتزامات للزوجة الثانية واستطاع أن يقوم على الحفظ والنفقة والمودة والرحمة مع الأولى كما كان وأكثر، ففي هذه الحال إذا احتاج أن يعدد بزواج طاهر عفيف
مسؤول، فما أحله الله لا يحرمه إنسان. فالإسلام بيحمل العلاجات لكل زمن ولكل فتنة. فإذا ابتعدنا عن نموذج صناعة الشبه النسوي وجدنا كثير من الحكم فيما قدم على أنه شبهة. اتفضلي حضرتك. طيب لو واحدة متأثرة بالنسوية ومقولات النسوية تحب تقولها إيه؟ النسوية في الأساس هي تثوير المرأة على الرجل، تحويل بيت هادئ لحلبة صراع. هدف الفتاة النسوية إن هي تعمل كل حاجة عملها الراجل. طب ما هذا اعتراف بعلو القيم الذكورية. فأنت لما تكون غايتك إنك تعملي كل ما فعل الرجل، فهذا إلغاء للمرأة لصالح الرجل. فأنت عاوزة في الآخر رجل بجسد أنثى، ده عمره ما كان في صالح المرأة. النسوية كمان بتحاول تزرع في أذهان البنات إن الرجالة بيتآمروا عليكم، وده بيولد حالة من البارانويا، جنون الارتياب. ده بيؤثر في التركيبة النفسية للبنت، بيخليها دايما في قلق، في انعزالية، بيولد عندها حالة من العداء للرجل، بتعادي أي راجل مع الوقت. فدي حالة مرضية. لازم كل بنت وكل راجل يعرفوا إن مرجعية المسلم في دينه هو النص الشرعي وليس أهواء البشر. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فأي عبث في شرع الله عز وجل، أي كراهية لبعض شرع الله، هذا يحبط العمل. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. الإنسان خلق مكلفا، خلق ليختبر. معيار نجاح الإنسان في هذه الدنيا هو التسليم لشرع الله عز وجل والعمل بشرعه. لكن معيار النسوية هو العناد مع الراجل، تعندي معاه بأي شكل. للأسف النسوية تحالفت مع التحرر الجنسي، تحالفت مع المثلية، مع الجندر، مع الرأسمالية، تحالفت مع أسواق الإباحية العالمية. حصل نتيجة للنسوية انخفاض معدل السعادة عند النساء. المرأة في القرن الجديد أقل سعادة مما كانت في القرن الماضي. 65% من النساء العاملات في أمريكا عاوزين يرجعوا بيوتهم، لأن المرأة مهيئة بفطرتها لتكون سكنا للرجل، أمان للبيت، مصدر سعادة لبيتها. يقول الدكتور صهيب السقار: تتسارع ملايين الحيوانات المنوية للفوز بالبويضة، وما أن يفوز من عنده المؤهلات حتى تغلق بابها للأبد. هذه طبيعة الخلقة. نصيحتي إن احنا نعيد قراءة كتاب ربنا بتدبر. عاوزين من كل مسلم ومسلمة ختمة تدبر لكتاب الله عز وجل من الفاتحة إلى الناس. أبعدي الكتب الفلسفية والكتب النسوية وحتى الكتب التي ترد على النسوية جانبا، وابدأي بكتاب ربك. نقرأ الآية ونقرأ تفسيرا عليها يسيرا زي المختصر في التفسير أو التفسير الميسر أو أيسر التفاسير، وبعدها نقرأ الآية التي تليها ثم نقرأ تفسيرها، وهكذا. نقرأ كل يوم ولو 5 آيات بتدبر وتأمل في معاني كتاب الله عز وجل. نعمل ختمة تدبر بهذا النظام من الفاتحة للناس، والله تتغير معالم حياتك، تتغير نظرتك وحساباتك، هتغنيكي عن مطولات فكرية، هتعرفي قدر الدنيا بجانب الآخرة، هتعرفي مهمتك كإنسان في هذا العالم، هتجدي إجابة عن كل سؤال يشغلك. هذا كتاب ربك. نصيحتي الثانية: يريد كل حد يكون عنده مشروع دعوة إلى الله عز وجل. إحنا في زمن صعب والتحديات كتير. مشروع الدعوة كاد أن يكون فرض عين على كل مسلم ومسلمة لإنقاذ ما يمكن إنقاذه، والثمرات على فكرة مدهشة، لأن من حكمة الله العجيبة على قدر ما ينزل من فتن على قدر ما تفتح خزائن الخيرات. اعملي حساب على التيك توك واعملي مقاطع دعوية، منتجي مقاطع دعوية، شوفي الأثر، جبال حسنات. كلمي بنات واعملوا مشروع دعوي، فكرة دعوية مع بعض، كام بنت تهتدي على أيديكم إن شاء الله، وهذا خير من الدنيا وما فيها. تخصصي في ملف النسوية مثلا كمشروع دعوي، تقرأي في نقد هذا الملف جيدا، تقرأي لصهيب السقار، تقرأي للبشير عصام المراكشي، تقرأي لسامي
عامري تطوري نفسك في هذا الملف، هتجدي نفسك بعد وقت قصير جدا تقفين على ثغر عظيم من ثغور هذه الأمة. فالدعوة إلى الله عز وجل إن الإنسان يفرغ ساعة واحدة بس من يومه لمشروع دعوي، والله تغير حياتك، تغير العالم، وإن شاء الله يكون صكا لدخولك الجنة. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، فهذه سبيل كل من اتبع النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا يبارك فيكم ويرزقنا وإياكم وإياكن، يرزقنا نصر دينه، اللهم آمين. وأنا شاكر لك على هذا الحوار، والله أسأل أن ينفع به وأن يبارك فيه، وأن يبارك في كل من ساهم في نشره وفي إيصال هذه الرسالة، اللهم آمين. أشكر حضرتك جدا على سعة صدرك وعلى جمال الطرح، جزاك الله خيرا فعلا، وأشكرك جدا على الرسائل اللي وجهتها في آخر اللقاء، وأسأل الله أن يبارك في هذا اللقاء وإنه يكون رسالة صادقة لكل بنت في هذا الزمن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.